واش خويا ايوب؟ وهدا الرجولة اليوم اخويا. وجمعة مباركة les amis خاوتنا. وزا وزا. يا واللي واثق من كلامه يعرف واش يخرج من لسانه. ما تمدح السلطان ما تصبح خديم تطيعو، ولاد السبع عمرهم لا يضيعوا، والراجل الحر عمره لا يبدل علامة ولا يبيعو، واللي يدير الفلشال صحاب منه ضاعوا. يا والراجل باين والطحان ديما باين، والله يرحم الظروف اللي خلتنا نحطوا النقاط على الحروف. خويا ايوب، يا وجبدوا روحتيهم شوية زعما باش نتوحشوهم. يا درنا ال virage وحنا نسيناهم. وتحيا الرجال من عند خوكم الزرقاء المعلمة les hommes خاوتنا. صح ايوب. الزرقاء les amis، قال لك وين راك يا؟ يا ودي راني هنايا ايوب يا وزا وزا. يا والدنيا ديار وكل دار فيها اسرار، قلب فرحان وقلب محتار، واحد خدام والاخر مضرار، والاخر راقد على الحرير والاخر راقد على النار، والدنيا الساعة والوقت صباح غدار. يوم ما يخلعكش الكلب الا نبح، والحبيب الا جرح، والطحان عمره ما يربح، واللي قانع برزقه يفرح، والجيعان في كرشو ما يسمح. يا ودير النية في حياتك تربح، وما يدوم غير الصح. خويا ايوب، يا كاين اللي يكرهونا بصح ما يقدروش يعيشوا بلا ما يعسونا. وتحيا الرجال من عند خوكم الزرقاء المعلم، حاشا المصمتين. يعطيكم الصحة les amis. صح ايوب. الزرقاء خويا تبدل كاع الوقت يا. كاينة يا ايوب كاينة. واش راح نقول لك، وحده من الكتاب الزرقاء. انا هنا ايوب. وزا وزا. يا وقرا الكلام وفهم المعاني، بابا الدنيا وصاني، ما تهجر ما تعيش براني، ما تخالط الخاين ما تصبح وحداني. يا ويلا حبيت تعمر راسك عمر راسك بالكتوبه، وإذا حبيت تفهم رد بالك من الديوبه. يا وتبدل الحال ولا محال، ولا الحبس الرجال، ولا الفهم يقادر الجهل، والسراق رزقه حلال، والناس نساعد عبادة ربي وراهي تجري مور المال. خويا ايوب، يا والحمام يطير والعودة تسير، والرجال تخدم والطحان والرخيص يحسب ويغير. وتحيا رجال من حال الزرقاء المعلمة، انا نحبوكم يا خويا. وين كانت هذه يا الزرقاء؟ خرج لي اش كان في راسك. صح ايوب. الزرقاء راهم يقلبوا عليك les étudiants فوق، يحبوا يتصوروا معاك. صح تاني راهم حاسديننا ايوب. وزع وزع. يا والحسد يدوب الحديد والنار تدوب الجليد، واللي يفتح جيبو كل يوم عنده حبيب، واللي دار حسابو الناس منه هربوا. يا وتريح مع المهموم قلبك يولي مسموم، دير قيمة لعمرك وشد لسانك، كاين اللي يفرح لبحالك وكاين اللي يفضح فعالك. يا والراجل يحكم عليك بالعشرة والطحان يوزنك بالنظرة. يا والريح يا والبحر وعالي مواجو، والزبل كراه الناس بقماجو. خويا ايوب، يا ويروحوا ناس ويجوا ناس، وتريح الضايط الوالدين تاشبوك الراس. وكاين عباد الرجله والكلمة خاطئه، ومازالهم يضحكوا ويبينوا في سنها. تحيا رجال من عند الزرقاء المعلمة. صح ايوب. الزرقاء واش راح تلفت لي، قلت لك جيب عليهم قاعد. مازال ما فهموش ايوب يا اخو. كاين اللي مازال ما طيب فهمش. انا نزيد لهم حبه من عندي ايوب. وزع. يا والصافي ربحوا خفير والحيلي تعبوا كثير، والعام شهور والدنيا تدور، والناس متمنيه تسكن في القصور ونسات القبور. يوم ما يدوم الزين ما تشبه العين، كاين النية وكاين الدين، وكاين الخاين وكاين الحبيب، وكاين اللي يجرحك بكلمه للقلب ما يداويهاش حتى طبيب. خويا ايوب، يا ونتمشى وحدي ومتونس بخيالي، سامح في نهاري ونعشق في الليالي، وما تخرج غير على رجال ومطفره في الزوالي. وتحيا الزواوله من عند الزرقاء المعلمة، وتحيا ناس الليالي. يا حنوا عليا المرايل كي حنت طميمتي. خويا ايوب ربي يحفظك ان شاء الله. وزع. يا وعزيتو في قلبي وسكنتو فيه، كنتو حبابي في الشدة نلقاكم، واليوم دار الحال قلبي ما سولتو عليه، ونسيتو الحبيب اللي كان بالود معاكم. يا ودي بعمرو لا يدير حبيبو، والسبع عمرو لا يخدع صاحبو، والطحان ورخيص يفرح بيبو، ورد بالك تساوم الرجل على حساب جيبو. الدنيا هادية كل واحد ومكتوبو، يا والبحر غرام ويدي العوام. خويا ايوب، يا وحفس على قلبك وتهلا في عمرك، وخلي الطحان والرخيص هو اللي يندم على فراقك. وتحيا الرجال من عند الزرقاء يا المعلمة، نموتوا عليكم خاوتنا. واش ايوب؟ الزرقاء نهار شباب مع توزيع les amis شابه. نعطوا لهم حبه. وزع وزع. يا والصحة تجيب المال والصحراء تجيب الرمال، وما تعرف قيمة باباك ويماك حتى تزيد مرتك حداك، ومن غير باباك ويماك ما كاش اللي يوقف معاك. اللي قلبه صافي وعينه مليانة ما تشوف منه غدر ولا خيانة. حنا من بكري عندنا النيف، تحبونا ولا تكرهونا c'est كيف كيف. خويا ايوب، عشقوا في الدنيا ونساو الدين، حبوا النساء وسمحوا في الوالدين. وش من نهار الشباب اللي بقى يا ايوب يا خويا؟ big dédicace كاع الرجال من عند خوكم الزر. ما عندك ما تقول ايوب، الله يثبت العقول ان شاء الله. ثاني. الله يثبت العقول من.